والله شباب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعينا المشتركين على قناة كاشف الاحتيال، حيث اليوم سأقدم لكم شرح جميل جدا ورائع. شرحنا اليوم سينال إعجابكم بإذن الله تعالى. طبعا إخواني الكرام، الشرح سيكون يعني جميل جدا عن تطبيقين رائعين، لكن تابعوا معي الشرح جيدا عشان تحصلوا على يعني أمور التطبيقات. ما تنسون بدعمكم بالاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. دعونا ندخل في الشرح. طبعا اخواني الكرام، اول شيء خلونا اول شيء نعلن عن شو اسمه، عن المتسابق الفائز في بطاقة جوجل بلاي. ندخل الى الموقع، ثم ساحدد واقول لايك، عفوا لصق في هذا المكان، ثم ساقول جيت يوتيوب كومنتس حتى يجيب لي التعليقات. طبعا التعليقات سيتم تصفية التعليقات المتكررة، لأن أنا إذا كانت متكررة أنا ذيك مرة جربت دائما يفوز شخص واحد، يعني هالشخص الاسم يعني لحاله هو الذي يفوز. لذلك اخواني الكرام ساختار الفائز الان، والفائز هذا ستكون فائزة يعني بطاقة كبيرة جدا، يعني جدا. ستكون هذه البطاقة كل شهر سادفعها ان شاء الله تعالى واعمل فيها مسابقات. طبعا ساضغط على كلمة ستارت، تنشوف مين اللي فاز في البطاقة. علاء الدين، ألف مبروك أخي علاء الدين على البطاقة. لقد ربحت معنا بطاقة 15 جوجل بلاي، عفوا جوجل بلاي 15 يورو أو بمعنى أورو. فأحب أحكي لكم إياها. ألف مبروك ألف مبروك أخي الكريم، وإن شاء الله كل شهر سيكون عندنا مسابقة على بطاقة جوجل بلاي 15 يورو. فمن أراد أن يربح أو أي شيء، مشاركة الفيديوهات دائما ودعم القناة، وشارك الفيديو في أي مكان، يعني إذا شاركتها ما راح تخسر شيء. طبعا هاي البطاقات الجوجل بلاي اجتني دعم من شخص مقيم خارج الدولة، فقال لي كل شهر لك بطاقة تقدمها انك تفيدها بالناس. فهذه يعني اجتكم يعني كفرصة اني اقدم بها مسابقات. قلت اقدم بها مسابقات، هي دائما تجيني الي يعني، ولكن قلت اقدم بها مسابقات للمتابعين، فان شاء الله يستفيد بها المتابعين. اخواني الكرام، الف مبروك اخي الكريم. طبعا ساخذ لقطة للشاشة عشان يعني لاجل انه ارسل لك اياها ان شاء الله في على الايميل. ساحفظها. اوكي، نتجه الى التطبيقات اخواني الكرام. اول تطبيق هو هذا التطبيق المونيتور او اي شيء. المهم التطبيق جميل جدا ورائع. فيمكنك السحب، يقول لك كل 500 نقطة، كل 500 كوين يجب يمكنك تحويلها إلى $1. تمام، فقط تضغط على هذا الزر يمكنك تحولها إلى $1. كيف تجمع ال 500 نقطة؟ طبعا التطبيق فيه ميزات كثيرة، وفيك انك تربح منه بأي شيء، يعني أي شيء فيك تربح منه. فأنت راح تربح بايبل أكيد، يعني راح تربح بايبل. هنا الاوفر وولز، هنا البرومو كود. طبعا هذا الكود بدك تحصله، ما بعرف. في عندكم هنا اذا بدك تضيف كود الاحاله او كود الدعوه الخاص باي شخص، فانت يمكنك اضافته. يعني تخيل انت على كل شخص 5 سنت، فهذا شيء جميل جدا. انت اذا عملت دعوه لاصدقائك فراح تجمع كثير من هذا الشيء. فكل ما عليك هو الضغط على كلمه كرييت، ثم تنشئ الكود الخاص بك او الكود اللي بدك اياه، المهم الكود الخاص بك. فسنتجه نحن على الأوفر، ثم سنعمل العروض. مثلا لديك هذا العرض الأول، إنك تأخذ كل يوم 25 كوينز. اخواني الكرام، هذا العرض مهم جدا، يعني مهم جدا انك تحاول انك ما تخطئ فيه. تمام، راح تضغط على كلمه ستارت اوفر. طبعا هذا التعليق عليك حسب الترجمه، على حسب الكلام اللي قرأته انا، انه يعني المعلومات راح تتكرر كل يوم عندك على حسب الكلام اللي فهمته انا. تمام، انه المعلومات راح يعني يتم سؤالك نفس السؤال كل يوم، يعني لازم تكون انت حافظ المعلومات لاجل انك ما يعني تخسر، او انك يعني لن تحصل على نقاط. مثلا المعلومه الاولى تختار الشيء المطلوب منك، مثلا تقول مثلا فونت جوجل بلاي مثلا. الثانية مثلا تختار تقول مثلا I love it، أو تختارها كلها في المرتبة الأولى، يعني كل شيء أول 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 أول. فتخفف على نفسك بهذا الشيء، ثم تنزل إلى الأسفل وتقول مثلا ماندي، ثم اختار يعني كلها أول شيء، الأولى الأولى الأولى، عشان أنك ما تضيع الأجوبة. تمام، لنفترض أنه هنا الآن يقول لك هنا 28 ناقص 12، هنا يعني الناتج، لازم أنت تطلع الناتج الذي يعني الذي أمامكم. تمام، إذا قلنا 28 ناقص 12 سنقول 16. تمام، نقول له 16 هو الجواب. تمام، ثم ننزل إلى الأسفل ونقول في هذا المكان نقول 24 ساعة. تمام، نضغط دائما أول واحدة حتى لا تنسى الأجوبة في المرات القادمة إذا كل يوم أعطاك هذه الأسئلة. تمام، نقول فينش. كما تشاهدون الآن حصلت على 25 نقطة. لأجل أن أحصل مرة أخرى يجب أن أنتظر لليوم الثاني طبعا، وهذا الشيء يجب أن تنتظر بها.
نتجه إلى هنا أخواني الكرام، هنا الربح عن طريق الشركات. في عندك شركات كثيرة في إنك تربح منها. عندكم الماي أوفر، في عندك الهوت بيس، وعندكم هنا الأوفر تورو عفوا. وفي عندكم هاي الشركات يعني أنت عن طريقها تربح عن طريق الاستطلاعات. فيك تعمل الاستطلاعات اللي بدك إياها، وفيك إنك تكسب عن طريقها نقاط كثيرة جدا. تمام أخواني الكرام، وصلتكم المعلومة. نتجه إلى هنا أخواني الكرام، هنا سحب أو تحويل النقاط. إذا أردت تحويل النقاط إلى جيفت كارد، قادر انك تشتري يعني بطاقات مثلا امازون، ستيم، في عندك بطاقه جوجل بلاي، ولكن بطاقه جوجل بلاي صعب جدا انك تسحبها. ليش؟ لانه انا اللي اخر مره عرفته انه في بعض التطبيقات يجب ان تكون الاي بي عندك خاص امريكي، يعني ممكن انك بدك تستعمل في بي ان على هذا الشيء. تمام؟ فانت يعني خلي سحبك حاليا على البايبل، يعني اذا بدك تسحب بايبل او اي شيء، حتى امازون لا تسحب. تمام؟ نكون نرجع مرة أخرى ونضغط على كلمة هنا جيمز. كما تشاهدون هذه بطاقة ألعاب أو ألعاب، كأنه يعني ألعاب ستيم وما ألعاب ستيم، هيك يعني شغلات فيك إنك تشتريها من هنا، بتجمع نقاط وتأخذها بدل النقاط. فهذه هي أمامكم. في عندكم الجي تي 5، في عندكم البابجي، عندكم باتل فيلد، في عندكم يعني الفي، طبعا إصدار العالي كثير. فجميل جدا إنك يحق لك تأخذ ألعاب. في عندكم هنا الجيف واي كما تشاهدون، هي مسابقات وما مسابقات، بس لكن انت ما انصحك بالمسابقات لانه راح تضيع يعني كثير من النقاط. لا، جمع نقاط افضل لك ولا تضيع هذا الشيء. لديكم هنا الويذدراو عن طريق البايبل. طبعا اخواني الكرام، عن طريق البايبل كنصيحه مني لك انك يحق لك انك تسحب من هنا. يعني ان كان عندك بايبل، ان كان عندك بيتسكوين، في عندك ستيم، فيك انك تسحب عن طريقها. تمام؟ يعني فيك انه يدفع لك عن طريق ستيم، يدفع لك عن طريق بيتكوين، عن طريق البايبل. فاختار الدفع اللي بدك اياها، وبعدها اخواني الكرام ضع الايميل الخاص بالايميل، الايميل الخاص بالبايبل، او ضع الادرس الخاص بالبيتكوين ان كان بالفاوست باي. اتوقع الفاوست باي، يعني ما اعرف غير هاي المحفظه، او انه كوين بيس، ما بعرف. المهم انت تتاكد من هذا الشيء. وفي عندك ستيم، فيك انك تضع رابط البروفايل الخاص بك، وال3 هو الكود اتوقع، او اي شيء للحساب الخاص بك. اخواني الكرام، طبعا هذا شرحي عن الموقع. يعني الموقع سهل جدا، عفوا التطبيق سهل جدا. اصير خربطه كثير بين المواقع والتطبيقات، فتلاقون الموقع كله تطبيق والتطبيق كله موقع. طبعا سهل جدا الموقع، ما يحتاج اي شيء ولا يحتاج اي تعب. هنا طبعا الاشياء انت اللي استلمتها يمكن تظهر لك هنا الذي تم سحبها، يعني دفع عن طريق النقاط. فستكسب انت باذن الله يعني تعالى بدون اي مشاكل، يعني مكاسب جدا عاليه. طبعا اخواني الكرام، اما التطبيق الثاني فتطبيق جدا رائع. يعني التطبيق طبعا هنا يمكنك تحويل النقاط. يعني انت مثلا لدي 25، سنضغط عليها ثم تقول كلوز، طبعا تحولها على مقابل 5 سنت. هنا اخواني الكرام انتهينا، وننتقل الى التطبيق الثاني وهو الكرون او كرون يو سي. عرفتوا اشاره التاج، شعار التاج هو امامكم. عن طريق هذا التطبيق سيمكنك ايضا ربح ايضا شدات ببجي وجواهر فري فاير، وايضا رصيد بايبل باذن الله تعالى اخواني الكرام. وايضا في بطاقات جوجل بلاي يمكنك ربحها $5 والكثير من الدفع. اخواني الكرام، الى هنا وصلنا الى نهايه الشرح. اتمنى يكون الشرح نال اعجابكم، واتمنى ان يكون ايضا التطبيقات نالت اعجابكم. لا تنسوني بدعمكم بالاشتراك في القناه، تفعيل زر الجرس. ومره ثانيه اقول الف مبروك للفائز ب €15 بطاقه جوجل بلاي، واتمنى لكم التوفيق الجميع. ان شاء الله المسابقات كل شهر سيتم اضافه مسابقه €15 باذن الله تعالى. اتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.